انت يا حمدوك ما مشيت خليتنا؟ ما نحن مرقنا شكرا حمدوك شكرا حمدوك وسقتنا من الخلاء انت وناس الحرية والتغيير. هسه مشيت تلاقوا حميدتي عشان تقولوا شنو يعني؟ ما انتوا اللي بهدلتوا البلد وعولقتوها وخولقتوها ونحن زي الهبل وزي العبطة مشينا وراكم وسقتونا من الخلاء. اجي مشيتوا تلاقيتوا في اديس ابابا. هوي هوي، نحن ما دايرين معاكم اي لعب، ما دايرين معاكم لعب يا جماعة. والله العظيم نحن عندنا بلد حلوة، والله عندنا بلد قوية وبلد غنية وبلد فيها خيرات كتير. يا جماعة يا جماعة تبيعوا البلد، هوي ما تبيعونا، والله ما تبيعونا، والله دايرين نرجع بلدنا ودايرين نتلمى ودايرين نمشي شارع النيل ودايرين بلدنا ده يبقى حاجة فوق، وما دايرين عرقية وما دايرين عنصرية ودايرين بلدنا دي تبقى حلوة. حمدوك حمدوك ارجع، ارجع الأمم المتحدة، ارجع حمدوك. لا لا لا، ما تعمل فينا كده، لا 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 لا، نحن خلاص زهقنا. خلوا الجيش ده يحسم يا جماعة فوضى تضيع ويحسم الجماعة المتمردين ديل، والجيش يرجع سكناته ويجونا ناس كده ظريفين ولطيفين، اي واحد عنده برنامج انتخابي ونحن نقول دايرين ده وما دايرين ده، وفي النهاية اي واحد يجي يورينا بيقدر يعمل شنو للبلد. لكن شنو ماشيين اديس حركات ومظنط لنا بالبدل وماشيين تراجعوا اجا اوي اوي.